معنا دي ستودنت من الانسات اللي هما من ليكيب اورغانيزاتريس تاع ليفينمون هذايا. معنا اكرام برمضان. صباح الخير رمضان. اكرام اكرام انا غلطت نتلخبط بالاسم تاعو. صباح الخير اكرام. سلام. شنو احوالك؟ كيف فورمه؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. مريم حسين مرحبا بك. بخير. وسلمى مباركي مرحبا بك. عافية اسكندر. لاباس عليكم؟ الحمد لله. كيف فورمه؟ باهي ساعه سوبوزي تقراو واش تعملوا هنا انتم؟ ديجا 9:30 تقراو تو. دز على راديو باهي. جيتوا بحضنا اليوم باش تحكيونا على ليفينمون تونس روبوتس. كان تحكينا اكثر تعطينا اكثر ديتاي. صباح الخير. مريم حسين من ليكيب ميديا اوف توني روبوتس 17. دونك سني توني روبوتس Tuni Robots 17, c'est la 8e édition de la journée nationale tunisienne de la robotique. Elle est dit ma tête armale في الإنسات. تتعمل يعملوها des étudiants volontaires. وكل عام عنا نوفوتي وحاجة جديدة. mais عنا les axes نتاعنا اللي conventionnels. اللي هما عنا سنة Tuni Robots 4. Eurobot اللي هو en partenariat avec l'ATR. عندك التوني روبوتس اكسبو. توني روبوتس اكسبو عندنا تشالنج 24 اور وعندنا لا ميني جورني اللي هي توني روبوتس. هي مش لا ميني جورني، سي اون جورني دون لا جورني اسمها توني روبوتس جونيور. تعملت للصغيرات اللي عمرهم انتر 7 و 17 ans. وسني بيان سور ديما كل اديسيون عندنا فيها نوفوتي بيان سور. كيما سني توني روبوتس 17 نوفوتي نتاعها اللي هي الجادجيت تشالنج اللي هو اسونسيالمون جينا باش نحكيو عليه اليوم خاطر الدات نتاعو اقرب وحده. هو لو 8 افريل نورمالمون. لو 8 افريل سو سامدي. بعد غدوه. بعد غدوه ديجا قريب. ما تستريسيش جملة تقولها بعد غدوه. جمله. وعندنا الاكسبوزيسيون جونيور الصغيرات زاد هما عندهم الحق في باش يعملوا اكسبوزيسيون يجيبوا لي روبو نتاعهم ويوريونا شنو صنعوا وكل شيء. الصغيرات قداش عمرهم؟ تشالنج عندنا زاد ان تشالنج 4 heures les juniors. Donc c'est un axe qui vise la tranche d'âge entre 7 à 17 ans. Oui, donc challenge هذايا عملنا comme معناها بداية ليه. عملنا des formations en Scratch chez Scratch Arduino. l'équipe Tuni Robots déplacت البرشا بلايص في الجمهورية الكل معناتها. مشاو عملوا des formations لصغار في Scratch و Scratch Arduino معناها في البروغراماسيون باش يشاركوا في challenge 4 heures هذايا. D'accord. باهي كلام كي تعطيني اكثر ديتاي على الجورني نتاع 8 افريل شنو البروغرام بالضبط؟ داكور. افون اكرام برمضان اتيديانت في الانسات زاده و كورغيناتريس مع ليكيب تاع جادجيت تشالنج. دونك سني جادجيت تشالنج سو لو تيم دو ignite my life. دونك بمعنى شو معناتها ديجا؟ باهي دونك ignite my life نور لي حياتي سي سا. شنو on s'intéresse surtout les mal ou les non voyants. Donc c'est un challenge c'est un challenge technique à but humanitaire ou entrepreneurial en même temps. Donc les participants شنو لازمهم يعملوا un gadget qui soit fonctionnel les يصنعوا روبو معناتها روبو اوتي حكايه تعاون لي مالفايون في لي مال و نون فايون سي سا اباري في الفي كوتيديان نتاعهم ولا في لي تاش اللي يعملوا فكره مزيانه هذه. اي سي سا تعاون على الاخر. دوكو سي سا هو اون بارتناريا مع ليو كلوب كوراليس. وباش نعملوا في الانسات خاطر تبع توني روبوتس. معناها اي واحد عنده فكره نتاع معناتها جديد يحب يصنع ونجم يجي ولا فما سيليكسيون من الاول؟ فما ان فيت فما انسكريبسيون عنده ديجا الانسكريبسيون صار ديجا خاطر عطينيهم برشا وقت باش يخدموا باش يخرجوا ان بروتوتيب فونكسيونيل ويخدموا على فكرته وخاصه بريزونطاسيون تبداو الناس كل حاضرين. بالضبط الكومبيتيسيون. Donc c'est ça, les participants يعني أي واحد intéressé بالحكاية هذيا قريت يعني il y a longtemps وبعثنا الدوسي يعني عنده un dossier technique عمرو وكل un dossier financier وباش ودخل في الكومبيتيسيون تاع le 8 avril. Donc عندنا des jurys composés de 2 incubateurs.
نحكم بعد على l'incubation. L'incubateur, c'est une personne qui va prendre en charge le projet هذاك. ممول معناتها ممول يعني باش ينكادري البروجي هذاك يعني يحطوا سو فورم دو ستارت اب حطك على ثنيه صحيحه حطك على ثنيه صحيحه خاطر مثلا واحد من لي بارتيسيبون نتاعنا ليسيان يعني عنده فكره ويخدم عليها مازال معناتها مازال تحب تكون انكادري بالضبط دونك حكايه كيف هكا تبوستيها على الاخر وتخليه يعمل برشا حكايات ما خير. Donc c'est ça, les jurys, on a deux incubateurs, un technologue, un formulaire technique ou code, ou un envoyant, هو اللي يجرب الجادجت فونكسيونير ولا البيرسون معناتها اللي بالضبط هو يعني سان مالفويون يعني اون كونتاكت برشا مع الكوميونيتي نتاع لي مالفويون ولي نون فويون دوكو يعرف لي بوزوان وكل يعني هو نجم يقيم اسكو بحق اوبيراسيونيل ولا فونكسيونيل ولا الاباري اللي باش تصنعوا معاه بالضبط سي سا هذا فيما يخص لو 8 افريل اللي هو بعد غدوه بعد غدوه وي في الينسات ما وقتاش سونتر بانور العباد اللي ما تعرفش الينسات خاطر سي ان ايفينمون اوفير ا تو الموند اي واحد بحق اي واحد نجم يجي اي واحد ينجم يجي يعني 9:30 تاع الصباح سي سا في الينسات في سونتر اوربان نور كيما تاع 9:30 مثلا بالضبط ما نقروش انا مازالك بثمانية 40 ساعه معناتها انتم تحضروا ريحكم ليه سي بون حاضرين صار يعني حاضرين شويه ستريس تاع في الاخر هكا خاطر عندنا دي انفيتي يعني شكون مثلا عندنا الديريكتريس تاع نيدي البصر والله اما يعني فما دي انفيتي واضح ça sera grandiose هذا فيما يخص لو 8 افريل شكون فيكم باش تحكي لنا لو 23 افريل توا لو 23 هذا هو النهار نستنى فيه الناس الكل هو مازال بعيد سامحني تفضل برك البروجي غانيون انا ما حكيتش على البروجي غانيون هذا في لو 8 مازال مازلنا في لو 8 لو بروجي غانيون ابار اللي هو باش لانكوباسيون البروجي نتاعو يعني لو غانيون وباش ياخذ ان كادو ماتيريال un chèque يعني وكل والبروجي نتاعو سera exposé le 23 avril في Tuner Robots 17 justement مادام حكيت على Tuner Robots 2017 معناتها اللي هو le 23 avril فهمت مريم خايفه من الميكرو ولا فهمتش بها الحقيقه شنو عمل لك الميكرو ما فهمتوش اسالوا تحكي لنا اكثر على 23 افريل مريم شنو بالضبط البروجرام؟ نحن الحقيقه معناها الجورني نتاعنا ما تبداش كي لو 23 افريل خاطر فما لو 22 افريل 24 ساعه نتوقع 24 ساعه بيسكو دونك عندنا تشالنج 24 اور اللي هو يبدا لو 22 نهار السبت يبدا من الصباح 10 تاع الصباح حتى شي 10 تاع الصباح لو 23 افريل دونك يجيو لي بارتيسيبون ما يعرفوا حتى شيء على شنو باش يعملوا ياخذوا يرسوف سور لو شون الكاي تشارج معناها الشروط اللي باش تعمل بها الشروط اللي باش يعملوا بها الجاجيت نتاعك ولا الروبو نتاعهم يقعدوا 24 اور في الينسات نوفروا لهم كل شيء وهما يقعدوا 24 اور يصنعوا في الروبو انا مش حق يخرجوا من 24 ساعه يقعدوا يجيبوا لهم ميكلا انا حاجتي بها دونك 24 ساعة يقعد في الينسات يصنع في الروبو نتاعو من غدوة لو 23 افريل نجيبوا له الماب وكل واحد يحط الروبو نتاعو على الماب ويعمل لي فونكسيون نتاعو بيان سور فما جوري باش يختار معناتها ولا كيف؟ اي بيان سور فما دي اربيتر فما هما اللي باش يختاروا معناتها هما الاربيتر خاطر فما ان كونتاج دو بوين اقرب شويه للميكرو فما ان كونتاج دو بوين يصير معناها حسب الكاش كل فونكسيون فيها لي بوين نتاعها معناتها ومزيان عندنا باغ اكزومبل توني روبوت سكاب سني اللي هو توني روبوت سكاب اللي هو التيم تاعو سني سرفايفل دونك عندك الروبو نتاعو يبدا في غابه وفي تي كونديسيون خايبين على الاخر وهو لازم يمشي يصطاد لازم يبروتيج سون تيريتوار حتى لو فما دي تاج يعملهم كيف زاد فما ان كونتاج دو بوين زاد خاص بكل اكس
وبيان سور ما ننساوش نذكروا الشو الكبير على الاخر اللي هو في الاوديتوريوم اللي تعمل دونك لي كومبيتيسيون اشتراهم يصيروا في الاوديتوريوم معناها لي ماب يدخلوا في وسط الاوديتوريوم ويتعملوا لي كومبيتيسيون الغادي تاع لي روبو اون بليس عندنا لي بوز ارتستيك وعندنا لي كور ميتراج اللي يعملوهم ليكيب توني روبوت زاده دونك خاصه بهم هما وهذا هي سبيسياليتي حاجه سبيسيال في توني روبوتس اللي هي ال ريوني لا ريلاسيونس مع بعضها يعني حاجه وحوجه كيف ما حاجه وحوجه وسلمى تنجم تحكي لنا على لي زاكس الاخرين دونك عندنا l'axe تاع l'exposition donc il est sous le thème community service ديما توني روبوتس au service de l'humanité donc سني عندنا des participants باش يجيبوا لنا برشا حاجات des industriels des élèves يعني des étudiants يعني برشا دي كاتيجوري نتاع عباد يجيبوا لي بروجي نتاعهم حاضرين يعملوا اكسبوزيسيون في الهول تاع لينسات لو 23 افريل دونك جونيور زاد توني روبوت جونيور كيما قلنا معناها فيه هو زاد يتقسم على 3 زاكس اخرين لو كونكور توني روبوت جونيور وفما لا بارتي دي اكسبوزيسيون لو جونيور معناها صغيرات تبارك الله عليهم يصنعوا فوالا صغيرات يصنعوا حاجات معناها يصنعوا دي روبو دي يعني دي جادجيت العمر الكل معناتها باش فوالا نشجعوا فيهم اكثر على خاطرهم الغالي في نهار اخر معناتها سي سا باش يصنعوا اكثر لي روبو ويدخلوا في الدومين هذايا خاطر دومين فريمون قاعد يطلع في تونس وفي العالم الكل معناتها ان شاء الله ربي يوفقك مع كل حال ضل يحكينا في كل شيء فما حاجه تحبوا تكملوا بها كمان نحن كملوا بها مرحبا بكم يجاوب نهار السبت اللي هو بعد غدوه مرحبا بكم راديو امال وميرسي اللي استقبلتونا اليوم واللي يسمعوا فينا زاد مرحبا بهم الكل ولو 23 افريل زاد يجيو بحذنا خاطر برشا حاجات باش تشافوا فريمون سامي بريسك ما حكينا حتى شيء معناها ان شاء الله عباد يشوفوا سور بلاس كل شيء شكرا لك اكرام بن رمضان مريم حسين وسلمى مبارك كنتوا معنا اليوم ان شاء الله ربي يوفقكم وترجعونا في حاجات اخرين نحن مازلنا متواصلين معكم مش مع صابر